مراحب guys، اليوم رح نبدا عالم ماينكرافت مع الشباب الطيبة. Hi guys. Hi guys. هلا والله. Hi guys. ابو شعلة، زغلول وعمر. طيب ف guys، الهدف نحاول نعمل سلسلة ماينكرافت. بعرفش همة الشباب معي او اذا حتعجبكم السلسلة اصلا، بس اذا عجبتكم نعمل سلسلة ماينكرافت. زدي. زغلول. لازم اسمع، اعمل هيك check up على المكان كله. طيب يلا اعمل. وينكم طيب؟ مش لاقيكم؟ لا يا زلمة، وين رحت انا؟ اسمع، وقعت في الثلج، مش عارف شو صار لي. يا اخوان، عمر بقتل فيي. يا شباب بس هبل يا زلمة، بدنا نعرف نلعب استغفر الله، ايش عم بصير في؟ خلاص. انا عم بغرق بثلج. شو عم بصير؟ الحق على بيلعب معكم، اقسم بالله يا الله. طيب استنى، هذا العالم كله ثلج. اسمع، بتعرف شغله؟ حاعمل عالم ثاني بدله، لانه بصراحة ما بزبط نعمل نلعب عالم ثلج احنا. ثاني تجربه. هسه اخذ كل شيء قبل ما يدخلوا الشباب. صندوق، اقتله. يا اقتله. عمر يا عمر. اقتله. خلص يا جماعة. زغلول، تعال شوف النحلة. ورجيني. تضربها بيطلع نحل. لا يا زلمة، تعالي تعالي تعالي. ايه ايه، تضرب لي قاعدة. إيه، تعال اقتلها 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 معي. سيب علي ابو شعلة، سيب علي ابو شعلة. هربت هربت هربت. بتفسي بتفسي. يا جماعة بدنا نلم خشب. زغلول، بتعرف ليش بدنا نلم خشب؟ ليه؟ بدنا نعمل بيت عشان بالليل بيطلع zombies بيذبحونا بالليل. اسمع، وخلي واحد يخيم برا عشان يحمينا. ايوه انت. Okay. زغلول، تعال اعمل لك pickaxe. احترم حالك ولا شو اللي بك؟ مش مسبة والله، مش مسبة. الدنيا ليلت. اعملوا بيت. زومبي زومبي. اسمع، انا انتوا وين؟ انا قاعد، انا بدير ورا مصلحتكم، انتوا وين؟ في زومبي بيلحقني، وين اروح man؟ عم بقتل زومبي بصوت. ابعد عنه، عم بقتله انا. ابعد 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 man، انا بدي اقتل baby zombie. ها؟ ايوه ايوه، monster hunter. يا اخوان، وين ابو الرب؟ مدفون. لا لا، طلعت طلعت، عم بشل املي الزومبي. هيني هيني، زغلول زغلول، هيني زغلول يا زغلول. تعال تعال يا عمر، شو عم تسوي؟ ليش عم تبني في وسط المي يا زلمة؟ عشان يكون كبير على البحر يا بحر. شو بتهيأ لك يا زلمة؟ تعال يا جماعة بنعمل بيت. وينكم انتوا؟ في نص المي. عندي كثير خشب. ما اتوقع وانا كفاية. عندي. Yes. هي في صوت. زومبي. في صوت، يلعن. إيه، اوعك اوعك انت. في زومبي بنص، ليش في زومبي بنص البيت؟ عم تخربوا بيتي. مش بيتك عمر، بيتنا هاد على اساس. مين بحط الخشب الابيض هذا؟ ايش مش حلو يعني؟ مش فاهم، انتوا فارق معكم الديكور كثير. بلط. يا صفر. اخوان في ساحرة، في ساحرة يا اخوان. هاي يا لو بدي ادخل. هاي بدي ادخل. الو الو يا وو. سكروا سكروا، الساحرة جاي، الساحرة جاي. وين؟ الساحرة وين؟ جاي. لا. وينها؟ اعملوا باب. هيني رايح لها، رايح لها. عمر روح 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 لحالك. ليش راح يواطي؟ عم تزيد إيه، شغلات. قاعد بموت، قاعد بموت. تعال. لا لا، اكلت اكلت كم اكلت انا. مدة تعال مدة. ايه ايه، مات عمر. إيه، دخلني. لا. ابو شعلة شوف، انا بحبك كل شيء، بس بحب حياتي كمان. يا خاين. يعني هكم. سكر سكر خزق، سكر. يلا. سكر ابو شعلة. ووه، اخي احنا عايشين. وينكم؟ ابعتوا لي ال location. خلاص الله على damage. يا اخوان في اشي برمي علي اسهم، متت كمان مرة. لا. خليك خليك، تستاهل. شو؟ والله برا في ايش تحس باله كله اغراض عمر. ابعد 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 ابعد، احمد احمد احمد، توكم انا بخير. ليش في حبة فطر في نص بيتنا؟ انا حطيت الفطر. شكرا زغلول على على الديكور، ديكور النار. حبيبي كستي. طيب يا جماعة بلشت، استنى بس الدنيا تصبح وما عليكم، عندي الموضوع. هاي بلش الدنيا تصبح، بلش الدنيا تصبح. في سمك قرش. استنى يا جماعة، ايش سمك قرش هذا؟ ايوه سمك سمك، هذا سلمون اخوي. سالمون؟ سلمون اخوي. انا بحب الشوش. زغلول شو بتعمل تحت المي؟ حمود حمود. زغلول اكبس اكبس. طيب يا جماعة بدنا نحاول نلم موارد عشان ننتقل من هالمنطقة ونعمل بيوت لنا، كل واحد له بيته. زغلول لم خشب عشان تعمل لك بيت. طب يلا. بدنا نعيش زغلول لحاله. طب حد ياخذ زغلول يتبناه. شو تبناه؟ وانت شايفني لقيط يا ابني ولا شو في؟ رايكم نحط بيوتنا هون ولا نروح على منطقة ثانية؟ نعمل travel، نعمل قاربين ونطلع. لموا بس لموا خشب عشان كل واحد يقدر يعمل بيته. يلا guys مستعدين؟ هيني وين؟ هينا هينا جوا، هينا جوا. طيب اسمعوا بس ما نلحق بعض، بس هي قارب اول، حد يركب. okay حد يركب معي زغلول، اركب اكبس right click، اكبس right، اكبس right click يا زغلول. كابس كابس right click يا زغلول، اكبس على على right click. ايوه وحش. Every night in my dream I feel you. لا. I need لا. you. That is how I خلص know. بكفي cut. Go on. حنتجه تجاه المجهول. okay اتجاه ليش؟ المجهول، يعني نمشي باتجاه لا شيء. هيك طمنتني. روح. فيش مهرب. اسمع لازم ننزل هون خلص، ما في خلص هاي النهاية. بحر، ما في بحر. اسمع شكلنا حنعيش في حفرة هاي المرة. اخوي الموت ولا المذلة. هينا على باب البيت على الشجرة. هسه يا جماعة اي حد بيموت خلاص مستحيل نلاقيه. كل واضحين بهالموضوع. ايه في واحد عم بيضربني، قتلني يا اخوان. زغلول ضاع. طيب الواضح نضطر نستخدم teleport على اللعبة، عم زغلول يفهم اللعبة بس. فاهم فاهم، واضح فاهم كثير. تعالوا تعالوا على البيت بسرعة زغلول، تعال بسرعة كلكم تعالوا. دخلني. تعال تعالوا. تفضل يا اخوان. في فتحة بالسقف. شو هالبناء المعفن هذا؟ يا جماعة والله مشكلة برا، في قصص. لا يا في برا. ايه لقيت عنكبوت. العنكبوت ولا هذا عم بضرب بعض، والله العنكبوت بضرب قاعد. ايه خلص مات هذا. نقتل هذا الزومبي، مش عاجبني بيطلع علي بطريقة. كيف طلع عليك؟ لا دمجني كثير. تعال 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 انا حاحمي البيت. الله عليهم الشجعان، والله منظركم خليني ادمع. يا جماعة خليني بس استنى الدنيا تصير الصبح بعدين بنعمل كل شيء. عم بتبهدل. يمه creeper. وينه وينه؟ اخوي أمة محمد عم تلحق، كل الدنيا عم تلحقني. وين؟ بنصحك ترجع، بنصحك ترجع، بنصحك ترجع. لا احمد كله اسهم. تبهدلت برا يا زلمة. خلاص الدنيا عم تشرق. خلاص نحكي نهرب بس مع بعض، نمشي مع بعض صف واحد. ابو شعري تعال. طيب بدنا نعمل جسر هون، بدنا نعمل جسر هون. نعمل يلا. هو ما حدا يمزح ويوقع الثاني. زغلول تعال بالله شوف هالشغلة. شو؟ تعال تعال بسرعة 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 بسرعة. يا كلب. قاعد معك قاعد معك. يا حمار يا حمار، روحي روحي، ما في روح ما في روح. والله افقع وجهه. يا غبي فقد الثقة من مقلب الوقوع في زغلول. يلا اسكت. يلا. ايش؟ واحد نطها. طيب شو نعمل؟ نبني بيوت يلا كل واحد ايش ولا؟ بس مش هون تحت تحت. اسمع عند المي زغلول. حتبني بيت. زدتي حفاجئك. فرجينا ابداعك. يعني ناخذ ورد عشان الديكور. زغلول. okay زين. هسه انت عامل بيتك اخر الدنيا، فانت اعمل بيتك عنا. حركة. كيف احركه يعني؟ يعني اعمل بيت ثاني بداله. معلم انا تعبت بالبيت. ما حنزورك، ما حنبعث لك طبخات. لا طب خلص يعني اكسره مرة ثانية. انت لازم تكون جنبنا يا زلمة، احنا نطلع كلياتنا جنب بعض. ناخذ منك فحم، عندك كثير. لا لا ما عندي ما عندي ما عندي ما عندي والله ما عندي. كذاب، بس شفت عندك 21 حبة. شو اطلع من بيتي؟ خلينا بقول لك في التعاون قوة بتفرق ضعف، فكرت انه احنا عيلة واحدة. كونكم عيلة واحدة كان ما خليتوني بعد ما اخلص مرة تقولوا لي تعال. أنا بيتي كثير بشع مع إنه كثير متعوب عليه. أنا بيتي كان كثير حلو. عمل مدخل زي الأميرات عمر. ليش تيجي سياحة ببيتي؟ ليش؟ إيش فيه؟ عشان أكسر الإزاز. زود اطلع برا، أيوه روح. أيوه اطلع من البيت لو سمحت please. يا جماعة تعالوا على بيتي. إشي أسطوري. ولا بخبط عليك والله زغلول. زغلول ليش كثير لازق فيه هيك؟ عشان نكون جيران. اقسم بالله زغلول مستفز يا زلمة. اسمع بلدين حاحتل بيتك واخذه لإلي. لا يا شيخ. اه والله. ولا بتقلب بيضة. 1 minute later. لا طب والله لا اورجيك. رح انقلع يا زلمة. شو عم تعمل يا زلمة؟ شو عم تعمل يا زلمة؟ بدي اكسر لك البيت من تحت. bye bye يا كلب. راح يقلع ولا؟ bye bye. لا جماعة والله ابو الرب حيوان، لانه لعب اللعبة كثير وانا مش فاهم. غبي غبي انت، غبي انت، غبي غبي. لا لا تكسرليش الدار، ولا لا تكسرش القزاز، تكسرش القزاز. Look at this. ليه بتتنمم قاعد؟ خلص يا زلمة. ولا يا خ زغلول. هسا احنا خلصنا كل حدا بنى بيت، بدي اشوف بيوت الكل ونقيمها. عمر انت اول واحد. okay. تفضل يا عيون. الله ايش هالحلاوه. احط تخت، هي تخت. والله كثير بخزي عمر. ما لحق تعفش من جوا. ولك في عشب بنص بيتك. خلينا نشوف بيت ابو شعله. wow بيت ابو شعله كمان بيتك ليه؟ يا اخي ليه بيتكم كلكم مش كاملة؟ والله بيت جميل ما شاء الله، طبعا لو انه يكتمل بيطلع احلى. على فكرة والله والله ليه بتكسر القزاز؟ حلو حلو لما تسمع صوت القزاز بينكسر. زغلول زغلول انت بتعلق على بيوت الكل، اكيد بيتك خرافي. بجنن كزنتي، غضوا عليكم. okay اكيد بعد كومة الخشب بيتك صح؟ اكيد ايوه لازم. هي وين بيته؟ هاد بيت؟ ايش حفرة زغلول؟ ايه في كمان حفرة هناك. طلع اسمع، طلع طلع الباب بفتح بس هيك بدون اي سبب. هاي بيتي يا جماعة ما شاء الله. ابداع طبعا كالعادة. انسى ودرج. wow wow. This is nothing, only this is the start. يا خلاص. okay guys، شفتوا البيوت انتوا؟ اكتبوا لنا في تعليق اي بيت كان احسن بيت. بيتي اكيد بيتي، اكيد بيتي، بيتي انا. okay هاي بس البداية، اذا حابين نكمل في سلسلة ماينكرافت اكتبوا لي في تعليق، اشتركوا في القناة اذا مو مشتركين، اشوفكم على فيديو وحوش. bye bye. لا توجع لي راسي، خذ يا اساس بيتك ابو شعلة كثير حلو يا عم تكسروش جزرة، والله لك مش فاضي، خذ جزرة.